طبعا احنا بعدنا بهذه الجولة ودا نتمشى ودا نشوف اكو هواية يعني ناس نايمين على الارصفه، وهسه هذه هم حاله ويانا. بس من رخصتك الله يساعدك. حجي بس بدنا نحكي وياك تقعدين. عمو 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 بس بدنا نحكي وياك، احنا جايين. شنو نسوي؟ ها؟ شبيك؟ بدنا نساعدك، ايش عندك انت؟ ايش عندك؟ شبيك شبيك؟ هاي شلون؟ شو طين ايدك؟ قعدك؟ لا لا. ها؟ انت شنو متأذي مضروب؟ ضاربيك شنو ايش عندك؟ ها؟ كل شيء ما بيك؟ زين انت ليش حاط راسك بالدراجه؟ ما تقدر تقوم؟ ليش نايم بالشارع؟ بس ليش نايم بالشارع؟ مريض مريض؟ انت مريض؟ بس دير وجهك علينا خلينا نحكي وياك. بس اعطيني ايدك اعطيني ايدك. شو؟ هاك مي هاك مي، اشرب مي مي. عطشان؟ شو خنطك مي؟ هاي دم. ايدك دم بيها، ايش بيك؟ استنى شباب خلينا نشوف من الدم. ترى عمو بديك دم، تدري بروحك؟ ما يدري، بس نريد نفتهم. مريض انت، تعبان، هذا دم هنا بهدومه. هذا ياته دم. اي كله دم. هذا لا ايده مضروب. هاي شنو هذا؟ مضروب؟ براسه عمو. بس شباب تروح ويانا المستشفى؟ لا عمو عمو انت مضروب شنو؟ ما متأذي؟ ها؟ هاي بالكرتون. اعطيني ايدك اعطيني ايدك. شو تعالوا وياي تعالوا. ها؟ زين جاي نساعدك احنا. زين بزق عمو انت شنو هذا مكانك؟ لو انت هنا مضروب ونايم. ها؟ هذا رصيف، شلون مكانك؟ ها؟ زين انت بشنو مضروب؟ انت بشنو مضروب عمو؟ ها؟ يا ساتر. زين هو هذا دم هواي. انت بشنو مضروب عمو؟ ها؟ اعوذ بالله. بس هاي الحالة شلون وياها يعني؟ اعوذ بالله هذا الرجل مخمور. لا هذا لازم يودون المستشفى يعني. مو؟ ما يصير يبقى هيك. اقل شيء صعب تاخذ المستشفى. بس دم هواي. هدومه ايده. زين نقدر نقعده؟ نقدر نقعده؟ عمو شو؟ تعطينا الجنطة؟ نوري عمو بس شوي شد حيلك ويانا. بعد دم. ليش؟ تعال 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 احمد. مي عطشان؟ هيا ضاربك بعيونك. اوه ها؟ نايم على القزيز، نايم على القزيز. عمو انت نايم على القزيز، تدري بروحك؟ اكو مي؟ قزاز بعده. ها عمو؟ عمو انت راسك كله مضروب. ها؟ زين باع عيونه. هذا يعني انتم شايفين هيك حالات؟